حاكم بلا حكم، الخديوي اسماعيل والخديوي توفيق. القصة بتبتدي سنة 1863 مع راجل اسمه الخديوي اسماعيل اللي كلنا عارفين قصته. الراجل ده دايما كان بيبص لأوروبا ويقول ليه مصر ما تبقاش زي باريس. جاب مهندس من فرنسا اسمه هوزمان وابتدى يخطط القاهرة من أول وجديد. عمل شوارع، عمل ميادين، عمل مباني زي دار الكتب ودار الأوبرا، عمل شوية قصور زي قصر عابدين وقصر الزعفران، وكمان عمل مشاريع سكة حديد ومشروع بريد وأكتر من 1000 مشروع. بس ده كله كان ليه تمن. التمن إن مصر تكون غرقانة في الديون وتكون تحت سيطرة ورقابة جهات أجنبية، والرقابة دي بعد كده هي فتحت الباب للاحتلال الإنجليزي. فعزلوا الخديوي اسماعيل وعينوا مكانه الخديوي توفيق اللي استلم بلد مديونة وتحت سيطرة جهات أجنبية. ما كانش عنده رفاهية إن هو يبني ويوسع زي والده، واكتفى إن هو يستكمل المشاريع اللي كانت واقفة، شوية تصليحات على شوية قصور على شوية طرق. ولكن حصل تطور مهم في بورسعيد بسبب قناة السويس اللي كانت قيمتها بتزيد يوم عن يوم. 1882 اللي هي سنة الاحتلال البريطاني، الإنجليز مسكوا الأراضي الزراعية وابتدوا يمدوا سكة حديد ويبنوا عليها موانئ. فده اللي خلى الفلاحين يسيبوا الأرض الزراعية ويروحوا يسكنوا في المدن. فده اللي خلى الطلب يزيد على الشقق خصوصا في القاهرة واسكندرية. نشد خط عند هنا. حتى في الوقت الصعب العقارات فضلت لاعب مهم في الاقتصاد. الخديوي اسماعيل كتب أول فصل والخديوي توفيق استلم من بعده، وكل حاكم هيجي بعد كده كان ليه حكاية جديدة. واحنا لسه في أول الكتاب. خليك معايا في الموسم الرابع لآخره من حكايات الانتيكات.